بتعرفي إني ما بقدر شيل عيوني عنك؟ رح ضل هيك مبسوطة. عم بستنى هاليوم. منيح اللي اقترحت إنه نعمل عرس. لا ولسه في كتير أحلام رح نحققها مع بعضنا. ميسر حبيبتي لا تكتري شرب عمالك. لا تخاف لمعي، ما رح يصير لي شيء. حفلة راس السنة قلتي نفس الحكي وبالأخير سكرتي. شو أنت ما بتنسى شيء يعني؟ فكرة كتير حلوة. ها ليك هون اجوا. ليش تأخرتوا لهلا؟ ها اكتمل العرس. العرس ما بيكتمل بدون هدول. يلا بابا هلأ دورك، اكتب شي كلمة. بكرة الواحد بيلاقي متعة كبيرة وقت يقرا هالشغلات بعد مدة. ايه بس هن ما رح يفضوا لقراية هالدفتر، اطمني. يلا ميسر قومي معي، خلينا نرقص كلنا سوا. يلا قومي. يلا يا شباب، يلا شو ناطرين؟ بابا أنا عن جد بتشكرك على كل شيء. لولاك ما كنا عملنا كل هذا الشيء. شو ما عملت بضل مقصر بحقكم، لهيك لا تحكوا هالحكي. يلا يا بنتي. وانت كمان قوم تعال. هلا بلش العرس، سهرانين للصبح، رقصوا. يلا بلشوا. تعا كريم. حلمت بهاللحظة كتير. سبع يا ابني. قومي كنتي، تعي. شو ليش قاعدين شباب؟ يلا يلا نرقص.